حبيبي. قول. راح ادخل البيت استاذ رزاق. شلون راح تطب انت؟ راح اطب بحجة الشغل. إيه؟ okay، وحالتنا تعبانة. okay؟ بس خاف يسوي لك شيء. اي شيء يصير، واحد من الاثنين ادق لك تليفون، انت طلقه يمي. okay؟ هاي مثل ما تريد. يلا حبيبي، شد دير بالك على نفسك اخوي. حبيبي. السلام عليكم. عليكم السلام، تفضل حبيبي. هذا بيت استاذ رزاق؟ نعم، تفضل. شنو امر عليك؟ اقدر ادخل على الاستاذ؟ لا طبعا ما تقدر، عندك موعد وياه؟ لا والله ما عندي موعد، بس حبيبي بدون امر عليك، عندي شغله وياك كلش مهمة. ما دام هيك انتظر شوية، خلينا نتصل على الاستعلامات. الو، السلام عليكم. شوفوا جوا بالباب، عنده موعد ويا الاستاذ. انتظر شوي. تاخر الولد. بس دقيقة، لحظة. تفضل حبيبي. السلام عليكم. وعليكم السلام. تفضل، انت الخابصنا، عند اجتماع، قول شنو عندك؟ استاذ، جاي ادور على شغل ووضعيتي كلش تعبانة استاذ. والدي متوفي، والدتي متوفيه، ومتزوج وعندي اطفال وضال قاعد استاذ. وعلى الله وعليك. شنو عندك ما تعرفها؟ استاذ، اعرف اسوي شاي، اسوي قهوة، اقدر اخدمكم. مبين عليك مرتب برغم ما حالتكم ضعيفة. حازم، خليه يباشر وخلينا نشوف شاي. امر استاذ. ممنون استاذ. تفضل حبيبي.